السلام عليكم. الواقعة اللي هحكي حضراتكم عليها النهارده حصلت في محافظة القليوبية. اللي حصل بان في واحد اسمه محمد عيسى تهامي حسن عنده 34 سنة. الشاب ده شغال سواق توك توك. قتل مرات اخوه اللي اسمها هبة سعيد السيد. طيب قتلها ليه؟ قتلها علشان شاكك في سلوكها. السؤال دلوقتي اللي يخطر في ذهن حضراتكم، طيب انت مالك ومال مرات اخوك؟ يعني انت شاكك في سلوكها تروح تقتلها في عز النهار قدام الناس كلها؟ طيب ايه بقى اللي حصل وتفاصيل الموضوع؟ اللي حصل بان محمد سمع الناس وهي بتتكلم عن مرات اخوه وبيقولوا ان هي بتنزل بعد ما زوجها بيروح الشغل وبتروح تقابل رجاله. طبعا التاني ساعه ما سمع الكلام ده المفروض ومن الطبيعي انك تدافع عن شرف اخوك، يعني تخرس اي حد بيتكلم عن عرض اخوك، ده المفروض ومن الطبيعي. انما محمد عمل عكس الكلام ده، لا ده هو صدق الكلام واقتنع بيه وشك فيها هو كمان وعمل بقى فيها حامل حمى وهو عايز ينتقم لشرف اخوه. طب انت يا عم كلمت اخوك ما كلمتش اخويا، طب كلمت مراتك قلت لها ما كلمش مراته، طب انت بتتصرف من نفسك ليه؟ اهو كده بقى. المهم ان هو راح وواجه مرات اخوه وقال لها ان انت بتنزلي بعد ما اخوها بيروح الشغل وبتروحي تقابلي ناس وبتاع. طبعا هي قامت جايه مزعقه معاه وانت مالكش دعوه بتصرفاتي، انا اعمل اللي انا عايزاه، انا واحده محترمه، واتكلمت معاه كلام كتير جدا وزعقت معاه. وبالفعل بعدها راحت كلمت اخو محمد ده اللي هو زوجها وقالت له حصل كذا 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 من اخوك وهو بيتهمني في شرفي وبيقول 1 2 3. فزوجها قام جاي رايح مكلم محمد اخوه قال له انا واثق في مراتي ومالكش دعوه باي حاجه. طبعا محمد ازاي انت تروحي تبلغي اخويا وطلعتيني وحش قدام اخويا؟ لا يبقى انت بقى وراكي حاجه. وفضل برضه مصمم ان هي وراه حاجه. وفي الاخر قام جاي الباشا بعدها استناها تحت البيت وفضل مراقبها لحد ما راحت وقعدت قدام محل كده، وبنتها جنى راحت علشان تجيب حاجه من السوبر ماركت وهي عشان هي حامل فقعدت تستنى بنتها. طبعا التاني لما شافها بقى وهي قاعده قال لك بس يبقى هي كده قاعده علشان خاطر عايزه تقابل حد. قام جاي راح متكلم معاها انت ايه اللي مقعدك هنا؟ قالت له انت مالك وبتتدخل في خصوصياتي ليه؟ انا على فكره انا هبلغ جوزي هو بقى اللي يتصرف معاك. طبعا التاني لما هي قالت له الكلمتين دول هو ما حسش بنفسه غير ان هو بيطلع السكينه ونزل طعن فيها بالسكينه قدام الناس كلها في عز النهار. وفي الاخر حاول ان هو يهرب بس الاهالي مسكوه وطبعا سلموه لرجال الشرطه وتم الحكم في القضيه دي بالاعدام شنقا. بالمناسبه القضيه دي كانت رقم 31025 جنايات مركز الخنكه. النصيحه بقى اللي حابب اوجهها لحضراتكم، المفروض ومن الطبيعي ان انت لو سمعت حاجه عن شرف اخوك وعن عرض اخوك انت اللي تخرس الشخص اللي بيتكلم ده، وما ينفعش تتنازل وتسكت وتصدق وتروح تعمل كل الغلطات اللي الشاب عملها ده. طيب تقول لي دلوقتي انا اعمل ايه؟ من الطبيعي انك انت تكلم حد كبير في العيله، سواء بقى والدك او والدتك او لو هم توفوا تكلم حد كبير بحيث ان هو يعرف يتصرف بحكمه وبحنكه في الموضوع ده. بالمناسبه القضيه ديت كانت سنه 2021. انا حبيت بس اوضح لحضراتكم هي قضيه قديمه، ولكن انا يعني لما لقيت الصحف كلها نزلت عنها في خلال الايام دي فحبيت ان انا اوجه نصيحه لاي حد ممكن يتعرض للمواقف دي. يا ريت تاخد قرارك صح عشان ما تضيعش نفسك. ربنا يحفظنا يحفظكم يا رب من اي شر ويبعد عننا وعنكم اي سوء. هسيب لحضراتكم المصادر تحت في الكومنتات ادخلوا بصوا عليها، وما تنسوش حاجه مهمه جدا ان احنا ناقلين الخبر وليس محققين. وهسيب لحضراتكم كمان لينك قناه اليوتيوب الجديده تحت في الكومنتات. اتمنى كل اللي موجودين عندي يخشوا ويشتركوا ويفعلوا الجرس علشان عايزين نعلي القناه تاني بيكم، لان القناه القديمه كان عليها مخالفات كتير واتوقفت. انا حسام حماده، اشوفكم على خير الحلقه الجايه. سلام عليكم.